دراسة حركة متذبذب. دونك لدينا اولا خصنا نتحققوا من المعادله التفاضليه. المعادله التفاضليه اللي خصنا نتحققوا منها هي قالوا لنا x دو بوين دو جي زائد ك سور ام ان اكس جي كتساوي 0. المعادله التفاضليه ديال البنات فين كنلقاوها من خلال تطبيق القانون الثاني ديال نيوتن على الجسم. حنا عندنا ملي غتشوفوا الشكل عندنا الجسم هكا بيان سور، هنا عندنا جي وعندنا اس 1 وعندنا او اي. قالوا لنا في الاول كاين واحد النابض اللي مربوط اللي هو هذا. دونك حنا خصنا نلقاو المعادله التفاضليه. اولا القوى المطبقه. شنو هما القوى المطبقه؟ عندنا اولا هذه اف، عندنا واحد اف ديال النابض، وعندنا بيان سور بي، وعندنا بيان سور ار، وما كاينش احتكاك. دونك عندنا غير ار ما عندناش الاحتكاك. هذه كتكافئ بي بيان سور زائد اف زائد ار كتساوي ام 1 فوالا فوا ا جي. دونك بي لا جينا نسقطوا على او اكس اش غيبقى لينا؟ بي ما عندهاش مركب على او اكس دونك غتمشي لنا بي، و ار حتى هي ما عندهاش مركبه على او اكس دونك غتمشي لنا ار، غتبقى لنا غير المركبه ديال اف اللي هي اف اكس كتساوي ام 1 بيان سور ا جي. حيت ا جي عندها ا جي بيان سور المنحى ديالها هو المنحى الحركه واللي هو او اكس. دونك ا جي هنايا اف اكس. دونك اولا حنا اف عندنا عكس منحى الحركه. اولا عندنا اف اش كتساوي؟ بيان سور اف هي موان كا فوا شنو؟ فوا اكس جي بشحال كيزيح جي سولون او اكس. اذا اف دو اكس هي هنا بيان سور ما كاينش هذا، هي موان كا اكس جي. دونك غنعوضوها هنا، هي موان كا اكس جي كيساوي ام 1 ا جي، و ا جي بيان سور هي المشتقه الثانيه دي اكس جي سور دي تي كاري اللي هي اكس جي دو بوين. كيكافئ هادشي كامل ان موان كا اكس جي كيساوي ام 1 اكس دو بوين جي، كيكافئ ان ام 1 اكس دو بوين جي كيساوي كا اكس جي زائد بيان سور اكس جي كيساوي 0. نطبقوا على نفس الكتابه اكس دو بوين دو جي نقسموا على ام زائد كا ام 1 على ام 1 اكس جي كيساوي 0. دونك حنا تحققنا. السؤال الثاني، نسجل بواسطة جهاز مناسب حركة ولقينا جوج منحنيات. نعوض جسم اس ام جسم اخر اس دو كلش ام دو مجهوله حيث ام دو كبرنا، ونعيد التجربه في نفس الظروف. يمثل منحنى جوج في الشكل 3 مخطط مسافه اكس دو جي تي المحصل عليه. دونك المنحى واحد ديال ام او المنحى جوج ديال الاخر. دونك اللي جينا نشوفوا نلاحظوا الفرق بيناتهم غلقت الاس 1 نلقاو بان اكس دو تي عنده الدور كبير و اكس ان تي عنده الدور صغير شويه. دونك هذه هي تي 2 وهذه هي بيان سور تي 1، حيث ان قالوا ان ام 2 هذه وهنا ام 1 وهاد ام 2 هذه كبر من ام 1. دونك نشوفوا شنو غيقولوا لنا في السؤال. عين طريقه محلل واحد وجه قيمه كل الضوء الخاص تي 0 موافق للكتله ام 1 والضوء الخاص موافق تي 2 يستنتج تاثير قيمه الكتله على الضوء الخاص. دونك خصنا نكونوا حافظين شحال كيساوي الدور شحال كيساوي. بيان سور ديجا بينتو في الامتحان اللي سبق تي 0 اش كيساوي هو المسافه ما بين هذه وهذيك. دونك حنا غنرجعوا للرسم ديالنا غنلقاو باللي تي 0 كيساوي لنا 0.8 سكوند، وغنلقاو بلي تي 02 كيساوي 1 سكوند. تي 01 هي كيف ما قلت لكم المده الزمنيه الفاصله ما بين
ما بين القيمه اكس اللي غياخدها اكس جي في واحد اللحظه والقيمه اللي غيعاود ياخدها ابخي ان سيغتان طون. داك لو طون اللي كيقطعوه هو الدور، يعني الدور دوري كيبقى يتعاود. دونك ندوزو القيمه ديال بيان سور باش نحدو التاثير ديال الكتله على الدور. تي زيرو كتساوي دو بي غاسين ام على ك. تي زيرو ان هي دو بي غاسين ام ان على ك، و تي زيرو دو كيساوي دو بي غاسين ام دو على ك. كيف ما لاحظتو تي دو كبر من تي ان. علاش؟ حيتاش عندنا هنايا الا جينا نديرو تي زيرو دو على تي زيرو ان اش غيبقى لينا؟ غيبقى لينا هو الغاسين ديال ديال ام دو على ام ان. غنقسمو هذا على هذا، غيمشي لنا الكا مع الكا وغيمشي لنا دو بي مع دو بي، غتبقى لنا ام دو على ام ان. تي زيرو ان كبر من تي زيرو دو كبر من تي زيرو ان. علاش؟ حيتاش ام دو كبر من ام ان. اذا كلما زادت الكتله كيكافئ ان الدور حتى هو هنا ام الدور حتى هو كيكبر. دونك التاثير ديال الكتله ان كل ما زادت الكتله كل ما الدور كيكبر بيان سور. دونك ندوزو للسؤال الثاني. قال لك بين العلاقه، بين ان تعبير ام 2 يكتب ام 2 كيساوي ام 1 تي 0 2 كاري. دونك بيناها ديجا الدراري والبنات من هذه العلاقه هذه. قال لك بين ان ديك الكتابه، دونك غنرفعوا او كاري بعدا نعاودو نبينو تي 0 1 سور تي 0 تي 0 2 سور تي 0 1 2 بي غاسين ام 2 على ك، وهنا 2 بي غاسين ام 1 على ك كيساوي كتمشي ديما هادي كيمشي الغاسين مع الغاسين كيبقى لنا غاسين ام 2 على ام 1 تي 0 2 على تي 0 1 كيكافئ نديرو او كاري تي 0 2 او كاري كيساوي تي 0 1 او كاري فوا ام 2 سور ام 1. دونك ام 2 كتساوي ام 1 فوا تي 0 2 au carré sur T01 au carré. نخلي لكم القيمة الحسابية تحسبوها. Ça serait pas quelque chose. Donc قالوا لنا نلقاو la valeur de bien sûr de K. Donc هنا 3 2. Bien sûr K غنلقاوها غير عن طريق العلاقة اللي كتربط بينه وبين الدور. Donc T01 كيساوي 2 pi racine M1 sur K كيكافئ أن T01 au carré كيساوي 4 fois pi carré M1 sur K كيكافئ أن K كتساوي bien sûr 4 pi au carré fois M1 sur T01. Donc après tout calcul fait غنلقاو أن K كيساوي 12,5 نيوتن متر moins 1. دونك لا كيسيون كيجي ابخي كيقول لك حساب شغل القوه اف المطبقه من طرف النابض على الجسم اس ان بين اللحظتين تي 0 و تي 1. دونك التعبير ديال الشغل شنو هو؟ تعبير الشغل هو اوميغا ديال اف ما بين تي 0 و تي 1 كيساوي التغير ديال الانرجي بوتونسييل ناقص ما بين تي 0 و تي 1. دونك اش كتساوي؟ ناقص او بي في اللحظه تي 1 ناقص او بي في اللحظة تي 0 كيساوي او بي في اللحظة تي 0 ناقص او بي في اللحظة تي 1. دونك حنا قدرنا نسامبليفيو هاد الكالكول هذا. دونك من تي 0 ل تي 1 او بي دو تي معروف التعبير ديالها خصو يكون محفوظ 1 سور 2 كا اكس في اللحظة تي او كاري. دونك او بي في اللحظة تي كتساوي 0 في تي كتساوي تي 0 اللي هي 0 كيساوي 1 سور 2 كا x carré في اللحظة t كتساوي 0 كيساوي 1 sur 2 k فوا 0 au carré اللي هي 0 و EP في اللحظة t كتساوي t1 اللي كتساوي 1 seconde كتساوي 1 sur 2 k x carré في اللحظة t كتساوي 1 seconde كيساوي 1 sur 2 فوا k bien sûr فوا 0, bien sûr 0,04 au carré. Donc après tout calcul fait غنلقاو باللي اوميغا
بلي الشغل دو اف من تي 0 ل تي 1 كيساوي بيان سور 1 sur 2 moins bien sûr moins 1 sur 2 k x1 au carré اللي كتساوي لنا 1 sur 2 k fois 0,04 le k bien sûr هنا 0,04 carré كيساوي لنا moins 10 à la puissance moins 2 joule. Bien sûr مشات لينا التعبير هذا راه هو 1 sur 2 k x0 carré moins 1 sur 2 k x1 au carré كيمشي لنا هذا كيبقى لنا هذا كنعوضو بلا فالور كيجينا هاد لا فالور.